اليوم أيها الأصدقاء لدينا نموذج صغير مهمته ليس إدخال بيانات من النموذج إلى خلايا الإكسل، فقط مهمته أن نبحث. إن هذا النموذج عندما نضع الرقم 2 أو 3 ونطلب منه موافق يقوم بعملية البحث ويدرج لدينا الاسم التابع للرقم والكمية التابعة للرقم. الآن سوف نعالج مع بعض هذه البرمجة. وضعنا رقم 3 وطلبنا منه موافق. هذا السطر يأخذ المتحول ليعرف ما هو عدد البيانات الموجودة في هذا الجدول. فإذا استنتج له أننا لدينا 5 أسطر. والحلقة البرمجة التالية تقول سوف نبدأ من السطر الثاني إلى 5 أسطر. السطر التالي يقول يوجد if دالة شرطية تقول إذا الشيت 1، نحن أيضا واقفون على شيت 1، الخلية التي هي تحتوي على 2 1 يعني هنا هذه هي الخلية موقعها في 2 1. إذا كانت تحتوي نفس بيانات التي سجلناها، يعني إذا الرقم اللي سجلناه متساوي فإذا أدرج. نلاحظ أنها لم تتساوى، فإذا الآن سوف تأخذ السطر التالي. أيضا كمان لم تتساوى، الآن سوف تتساوى. لنلاحظ لماذا؟ لأن التكست بوكس 3 والخلية التي نحن نقف عليها إنها 3. نلاحظ أن الواي أخذت السطر الرابع الذي يحتوي على الخلية. ماذا يفعل الثلاث أسطر الموجودين؟ إنها تعطي النتيجة تكست بوك 1 تكست بوك 2 تكست بوك 3، تأخذ ما هو موجود في العمود الأول والعمود الثاني والعمود الثالث لنفس الموقع الذي يقع فيه واي. فإذا نحن الآن عرفنا واستفدنا وأخذنا الداتا. لنلاحظ الآن عندما نطلب منه التنفيذ التكست بوك أخذت نفس الرقم. هنا التكست بوك 2 أخذت الاسم التابع للعمود الثاني، وهنا أخذت الاسم التابع للعمود الثالث، وانتهت الحلقة. إنها تتابع لكنها لا تجد نفس التطابق، لذلك يتم الانتهاء من عملية البحث. إذا طلبنا رقم 1 إنها تتابع الحلقة للسطر الثاني والثالث والرابع، لأن الحلقة مكتوبة من رقم 2 إلى رقم 5. بهذه المراحل سوف تجد طلبها لكنها تكمل الباقي. برمجة بسيطة جدا. سوف نأخذ في الدروس المقبلة كيف يتم عملية إدخال في البيانات عن طريق النموذج وحفظها في الإكسل. لكن نحن اليوم توقفنا على فكرة فقط عملية البحث. إذا طلبنا رقم 4 تتعالج البيانات، إذا طلبنا رقم 1 تؤخذ البيانات وتدرج في هذا النموذج. برنامج بسيط جدا لا يحتوي على تعقيد، إنها عبارة عن أسطر قليلة مبرمجة وممنهجة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.